مرحبا بكم مرة أخرى أعزائي ومتتبعي الكرام. أشكركم جزيل الشكر على الدعم وعلى التعليق وعلى المشاركة هذه المرة، ونزولا عند طلبي أو رغبة بعض المتتبعين للعلاقات المغربية الجزائرية. طلبوا مني بعض الإيضاحات والتفاصيل حول حرب الرمال. سأحاول إن شاء الله بكل إيجاز تطرق إلى بعض التفاصيل، لأن الكثير ما يقال في هذه الحرب رغم أنها حروب قصيرة شيئا ما وطويلة شيئا ما، وهي التي كما قلنا لها آثار كبيرة على العلاقات المغربية الجزائرية إلى يومنا هذا. وبالدليل سنستمع إلى تصريحات بن بلة أول رئيس الجزائر بعد استقلالها، بعظمة لسانه يصرح العداء المباشر، وكذلك يصرح باندلاع حرب الرمال. سنرى كذلك جنود من إفريقيا ومن كوبا، كذلك سنرى معدات التي استعملت في حرب الرمال. وبالتأكيد سوف لن نتطرق إلى الحروب التي جاءت بعدها بعدما جاء ذلك الكيان الوهمي بوليزاريو، يعني ما نتطرقوش للحرب أمغالا 1 وأمغالا 2 إلى غير ذلك من الحروب التي جاءت بعدها، حيث نعتبر أن حرب الرمال هي كانت أول حرب التي لم تنتهي إلى يومنا هذا. وقبل ذلك أطلب منكم فضلا وليس أمرا دعم قناتنا بتفعيل زر الجرس والمشاركة واللايكات إلى آخره. فمرحبا وعلى بركة الله. فنقول أن حرب الرمال هو صراع مسلح وحرب اندلعت بين المغرب والجزائر في أكتوبر 1963، يعني بعد سنة بعد استقلال الجزائر. ساهمت فيها عديد من العوامل، ومن بينها ترسيم الحدود بين البلدين بكل دقة، لأن المستعمر الفرنسي لم يعمل على ترسيم حدود دقيقة بين البلدين. علاش ما قامش بهذا الترسيم، هذه المشروطه تاع فرنسا؟ لان ما بحال داك الجهه تاع اللي يحتلوا ما كانش فيها شي حاجه، كثير كنهضروا على الجهه تقريبا الفوقانيه يعني الشرقيه بين بين البحر المتوسط حتى تقريبا حتى الفيجي. كانت هناك واحد الاتفاقيه تاع اللمغنيه في 1945 والتي تثبت الحدود بين المغرب والجزائر الفرنسيه. علاش؟ لان ما كانش ديك البلاصه فيها شي حاجه زعما اللي غادي تدخل لها ولا تهجم عليها فرنسا، يعني مناطق جافه بدون ماء بدون منابع مائيه وغير مأهوله، والتحديد ديالها ما كانش شي حاجه مهم بالنسبه لفرنسا. تقريبا واحد 165 كيلومتر من البحر المتوسط كما قلنا حتى الجويه تاع فيجي. ولكن ولاد الحرام بعد 1950 بعد ما اكتشفت فرنسا كاين المنغنيز والحديد في المناجم اراضي المغربيه سنه 1950، قلنا عاد كدير واحد التدقيق تاع واحد الرسوم وادخال تندوف وكلهم بالشرق في المقاطعات الفرنسيه للجزائر. المغرب في 1956 مع محمد الخامس كان كيطالب بهذه الاراضي بعد ما خدينا الاستقلال ديالنا. وكانت اول خريطه كانت في واحد الحزب، حزب الاستقلال بقياده على الفاسي في 1957 طالب باسترجاع الاراضي المغربيه التي اخذتها فرنسا وعزلتها للجزائر. يعني ديك الخريطه كانت كتثبت ان المناطق من خدات فرنسا راه بصح كانت من عهد التركي. المغرب كان بالشهر واحد المجموعه تاع الاخر داخل في الجزائر. الور اون فوا استقلت الجزائر في 1962 جا الملك ديك الساعه الحسن الثاني اللي خلف محمد الخامس رحمهم الله، في 1961 قام باول زياره. حسن الثاني مشى لعند هواري بومدين ديك الساعه اللي كان الرئيس تاع الجزائر، عفوا بن بله. طلب الرئيس بن بله بتلك الاراضي. جا بن بله ديك الساعه قال له بدي يخلي هذه المناقشات من بعد ان شاء الله، دابا حنا خدامين كان الدوله ديالنا وكنسترجعوا وكذا، وجاو كنكونوا الجيوش ديالنا وهذيك، رحنا في واحد الفتره دستوريه. علما ان بن بله ديك الساعه كاين شي واحد اللي قاري في الشرق وقاري الفكر الجمهوري، هو من بين الناس اللي جابوا الفكر الجمهوري للبلاد. المهم نخل الملك في هذه القضيه، قال له حتى من بعد نهضروا. ولكن غير مور هذه الزياره هذه ديك الساعه اندلعت واحد الحرب كلاميه. شنو كيتهموا المغرب؟ انه راه باغي يتوسع واطماع توسعيه في المنطقه، لكن المغرب ديك الساعه قبل ان هذه الاتهامات الجزائريه راه مدعومه اعلاميا من طرف مصر، زعما جمال عبد الناصر. كما قلنا في فيديوهات سابقه، كان جمال عبد الناصر هو كان له اطماع توسعيه في المغرب العربي،
في إطار ما يسمى يعني الكتلة الاشتراكية، وهذا بومدين كان تما وقرا معاه وكان صاحبو، كانوا متفقين على هذه الخطة يعني الإطاحة بالملوك كما كانوا هما داروا في جميع المملكات العربية. ومجموعة من الشرذمة نتاع العسكر يعني أن الحدود ما هي إلا الظاهر، ولكن الخلفية نتاع النزاع راه كان فكرتين متناقضتين على منوال المعسكر الشرقي والمعسكر الغربي، أو العالم الحر والكتلة الاشتراكية. وراكم عارفين جمال عبد الناصر يعني كان ديك الساعة كيصنف الأنظمة الملكية العربية كأنظمة رجعية، ويساند الحركات الثورية ضدها، يقف مع الأنظمة التي لها نفس سياسته تجاه الدول العربية الغربية يعني خصوصا فرنسا والولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك حتى حزب استقلال دا اليبوك يعني ندد بهذه المواقف نتاع النظام الجزائري والحملة الإعلامية الشرسة الجزائرية والمصرية على المغرب، شي باش نشر واحد الخريطة نتاع المغرب الكبير. هو قاعد على الفاسي في جريدة مغربية اللي كانت العالم، وكانت ديك الخريطة اللي يعني خريطة كتضم ثلث الجزائر تحت عين صالح والصحراء الغربية التي كانت في ذلك الوقت ما تزال خاضعة لإسبانيا وموريتانيا المستقلة سنة 1960. المهم دورت الأحداث بشكل متسارع. 1963 واحد مجموعة نتاع المساخط نتاع الجزائريين يعني جيش جزائري شنت واحد هجومات على منطقة حسي البيضاء، وماتوا فيها 10 نتاع الجنود المغاربة كانوا في المعسكر العسكري للبلدة. شنو دار المغرب ديك الساعه؟ رسل واحد الوفد رسمي للرئيس الجزائري بن بلة الاحتجاج على ذلك الهجوم المفاجئ على الحدود ديالنا، كذلك على مجموعه من الهجمات اللي كانوا دائما كيحاولوا ولاد الحرام عاد مازال حتى ما خرجوش من الاستعمار بداو كيناوشوا يعني كانت فيهم داك الهمجيه وداك الاندفاعيه، وكانوا متسانسيشوا شويه بالصحراء، كانوا جارين عليهم العسكر تاع فرنسا الصحاري. المهم ارتفع الضغط بين البلدين تدريجيا، وحتى واحد ما باغي يتراجع المواقف ديالها بحال هاد الوقيته تعزيز بحال هاد الوقيته ديالنا. صافي كل بلاد خدامه كدير الوجود ديالها العسكري على طول الحدود، وصافي بحال اللي تقريبا داك التفاوض الدبلوماسي ما بقاش بحال دابا بحال هاد الوقيته هادي. انا داك المغاربه اللي كانوا تما في تندوف وبشار وداكشي حرضوهم يعني العسكر الجزائر باش يديروا الجنسيه الجزائريه ديك الساعه ديك الوقيته، يعني وقعت داك الحرب كلاميه وداك طردوا عمال المغاربه ديك الساعه كانوا كيخدموا الجزائر. كذلك كان عاوتاني تجار جزائريين في وجده تا هما جراو عليهم، والعيون وفيلي يعني واحد المجموعه نتاع الجزائريين تا هما صافي طردوهم للمغرب. ولكن في هذا الوقيته هذا بن بلة راه خدام كيوجد مع داك المسخوط نتاع جمال عبد الناصر، صافي بداو كيدعموا بداو خدامين يعني المناورات العسكريه بداو صافي كتسلح الجزائر، وسموها حرب الرمال لان بصح كانت بزاف تاع الرمال غير القفار والرمال ما يعاب عليهم كانوا يخدموا الجمال من جانب الصحراء، هما اللي كانوا كيهزوا السلاح والعسكر ويعني والعسكريه يعني القرايديه. وكذلك يعني مابقاش غير في الشرق الفوق، راه حتى لتحت مشي يعني القوات الجزائريه دخلت حتى لطرفي. علاش كتحرض السكان على الثوره ضد الملك؟ يعني الغايه ديالهم راه ماشي انما الثوره هي الاسباب الخلفيه للحرب. ديك الساعه جا الحسن الثاني الله يرحمه، جا معاه اوفخير ورسلوا واحد المجموعه نتاع القوات المغربيه المرابطه باش يسترجعوا كتسمى بوتقنيت وتنجوب وحسي البيضاء، يعني الاراضي ولا متنازع عليها من ديك الوقيته من عهد الفرنسيين كما قلنا، حتى جاو بين تندوف والصحراء المغربيه. وداكشي باش نتفكر واحد الخطاب ملكي يعني جبر واحد الصدى من طرف الشعب المغربي يعني ودعم كبير من طرف الشعب المغربي، حيت كان كيفصل وكان كيشرح مزيان الشعب المغربي، ما كانش كيكذب عليهم كما كيدير هذاك بن بلة في الشعب ديالو. وإلا ضحكوا ديك الساعه كان بن بلة شنو قال للجزائر ديالهم الشعب ديالهم خطب عليهم قال لهم ان المغرب راه كيدعم الانفصال نتاع يعني حسين ايت احمد في منطقه القبائل. نفس الاسطوانه كتعاود دابا، اتهموا المغرب بانه كيدعم المنطقه القبائل، اسطوانه تاريخيه مازال كترجع، دارها في خطاب رسمي 30 سبتمبر 1963. وكانت هناك واحد المحاولات اخرى يعني متوازيه، كان داك رضا قديره احمد الرضا قديره المغرب وعبد العزيز بوتفليقه يعني كوزراء خارجيه حاولوا يديروا واحد يعني اللقاء تاع الحسن الثاني مع بن بلة، ولكن داكشي كان فاشل لان بن بلة حتى هو كان عنده يعني سوء النيه لدرجة أن حتى الحرب منين دازت وكذا مازال الملك مبتسم كيضحك وبن بلة كاعي. دابا نوريك في التصوير، هو الفيديو غادي تشوفوه.
المهم أنها نشبت هناك يعني مواجهة عسكرية بين المغرب والجزائر، وبدأت في شكل كما قلنا مناوشات عسكرية حدودية سرعان ما تطورت لمعارك حربية شاملة عرفت باسم حرب الرمال. ساندت مصر جمال عبد الناصر يعني مساندة الجزائر سياسيا وعسكريا بمعدات وقوات مصرية على الأرض. كانت مساندة كبيرة من مصر للجزائر، يعني تقريبا بشي 1000 مقاتل من فرق النخبة المصرية مع كتيبة مدفعية مصرية بكامل تسليحها وتشكيل جوي خاص من إحدى الطائرات السوفيتية الصنع التي حصلت عليها مصر للتو من الاتحاد السوفيتي. وطبقا لما كشفته وثائق أرشيف الاستخبارات السوفيتية ذاك الكي بي عن مجريات الأحداث في النهار السادس من المعارك بين الجزائر والمغرب موافقة 20 أكتوبر 1963 يتضح أن القوات الجوية المصرية لم تكن مجرد طائرات مصرية مقاتلة، أن تلك القوات تشكلت من حوالي 10 طائرات نفاثة مقاتلة من طراز ميغ 19 السوفيات الصنع المعروفة. أن أول إقلاع لها سجل بتاريخ 18 سبتمبر 1953 التي بدأ إنتاجها سنة 1955 وصنعت منها يعني هذه السوفيات 2172 طائرة. حصل عليها على التو كما قلنا جمال عبد الناصر لمساندة الجزائر في حربها ضد المغرب. هنا يمكننا نقول بأن الدور تاع ليبيا راه مازال، لأن في هذه الوقيته هذه تاع 63 ليبيا مازال تحت الملك إدريس، يعني هواري بومدين حتى 69 دار عليه انقلاب. كذلك القوات المصرية كانت عندها الطائرات العمودية وطائرات النقل الروسية الثقيلة التي حملت قوات النخبة المصرية مع كامل عتادها. حسب هاد يعني هاد التسريبات نتاع الكي جي بي يقول بان ضمت القوة الجوية المصرية الرئيسية 5 طيارين كانوا من أفضل الطيارين المقاتلين الجويين المصريين على الطائرات السوفيتية مختلفة، أبرزهم شكون هو محمد حسني مبارك. ولكن كما هي العادة في الحقيقة كانت غير شي خردة من داك الطائرات حسب ادعاءات، يعني هذا تسريبات يعني تاع كاجي. اكتشف هاد الطيارين الممتازين الخمسة غير وصلوا للقاعدة الجوية العسكرية يعني الجزائر الغربية. هذيك الطائرات السوفيتية كانت ما عندها لا صيانة لا هذه لا هذه، ماشي باش تسبب يعني الحظ السيء في تعطيل المروحية الجزائرية فجأة لعيب فني أصاب محركاتها جراء عاصفة رملية كثيفة. المهم عند الإقلاع ديالها فاضطر إلى يعني ذاك قائد المروحية إلى الهبوط اضطراريا باش نهود قبطوه القوات المغربية. قبطاتو دائما حسب هاد التسريبات في وثائق ارشيف الاستخبارات السوفيتيه كي جي بي. كان هذا الملك حسن الثاني الرحيل فضح قرار مساندة النظام المصري تاع جمال عبد الناصر للجزائر، وبينهم مربوطين ربطهم هكا وفضحهم هكا حدا يعني وسائل الاعلام. نهضروا دائما على حرب الرمال وماشي على امقاله واحد ولا جوج ولا ثلاثه. ماشي غير المصريين هنايا كان جاو يدعموا الجزائر، جاو حتى ممثلين يعني جيوش ولا قوات من افريقيا حسب كذلك تصريحات مجموعة من الفرنسيين أو المؤرخين الفرنسيين استنادا إلى بعض التقارير نتاع الصحافة الفرنسية العسكرية التي كانت لا زالت في الجزائر. وكانت الأصول ديالهم كان اللي كان موريتانيا، اللي كان مالي، اللي كان يعني من الساحل إلى غير ذلك من هذه الإثنيات هذو، ماشي غير جزائريين بوحدهم. باش نذكركم هنايا مازال ما كاينش ما كيسمى بجبهة الوهم بوليزاريو، يعني ان احنا هنايا ما كاينلاش نتاسفوا بانها كانت يعني في اطار التحليل ديالنا بكل موضوعيه وامانه، ونتاسف في تحليل معارك دارت بين جيشين مسلمين. لا، الجيوش اللي كانت يعني كانت مدعمه، كانوا كما قلنا مصريين سكيريه، ماليين سكيريه، جزائريين سكيريه، ماشي يعني تاع سالي كما قال لك جيش التحرير الوطني. المهم في هذه الحرب كلات قتلى الجيوش الجزائريه. اسمع شنو كيقول هنايا بن بله اللي كان رئيس في ذاك العهد. اسمع. Notre action, notre révolution par elle-même, l'expérience que nous menons par elle-même finira par corriger les insuffisances du régime actuel au Maroc. C'est le domaine du Pacha et du Caïd. Et c'est le régime du Moyen Âge. Voilà la réalité. Et la frontière, c'est une notion abstraite. Elle n'existe pas sur le terrain. La nature n'a pas créé de frontières. Et les hommes suivent la nature. Et donc, c'était une situation qui ne pouvait pas ne pas devenir gênante pour nos amis en face. Il y a que le problème posé actuellement intéresse toute l'Afrique.
car des mêmes problèmes existent un peu partout en Afrique. C'est le problème des frontières. Nous estimons que si nous devons accepter un cadeau du colonialisme, même un mauvais cadeau, c'est celui des frontières. Ce n'est pas le seul problème. La Somalie a des problèmes avec l'Éthiopie. Elle a des mêmes problèmes avec le Kenya. Le Togo a des problèmes. Le Maroc a des problèmes avec l'Algérie, mais il les a avec la Mauritanie, il les a avec le Mali. Voyez la carte d'Al al-Fassi. Alors, nous voulons qu'à travers ce problème, une fois pour toutes, le problème des frontières soit posé, car nous estimons que c'est un problème qui serait lourd de conséquences s'il n'était pas clarifié. Pour nous, ce qui est important, c'est qu'on nous fiche la paix. C'est que nos frontières, on les laisse là où elles sont, et c'est qu'on nous laisse nous occuper de l'autogestion et de ce que nous sommes en train de... J'attendais qu'une occasion pour mettre le tri et enlever le reste. L'occasion m'a été fournie par Moulay Hassan, je trouve que je suis très bien entouré. Quel symbole? Un symbole, je suis les chemises, les cravates, ça me gêne, tout simplement. Ce treillis, ils sont des centaines de volontaires à l'avoir endossé pour défendre l'Algérie socialiste. À l'aéroport de Maison-Blanche, les Caravelles et DC-6 d'Air Algérie les ont embarqués pour le front. La guerre, c'est d'abord la base de Colombécha, où sont stationnés les 4 MiG des forces aériennes algériennes. MiG cloués au sol faute de kérosène. Pour les soldats algériens, la guerre commençait ici. Mais comment l'imaginer entre des frères dans ce décor de sable? Les faits sont là, les images aussi. Pendant une quinzaine de jours, dans leur tenue léopard, les soldats algériens, au terme de la mobilisation générale, sont partis pour le front. En revanche, sur le plan diplomatique, le président algérien a marqué un point. Il a obtenu que le problème soit discuté dans le cadre de l'Organisation de l'Unité africaine, où le roi du Maroc n'a évidemment pas bonne presse. ومني كنتكلموا على الدعم المصري للجزائر في حرب الرمال، كذلك كنتحدثوا على الدعم نتاع كوبا، ذلك الدعم العسكري الذي حيث أرسل قائد الثورة الكوبية المعروف فيديل كاسترو مئات المسلحين وشحنات عديدة من الأسلحة. يوضح ذلك فيديل كاسترو في كتابه حياتي ولا السيرة الذاتية ديالو عن الدعم العسكري الذي قدمه الجزائر، وقال كانت المساعدات العسكرية قد عبرت المحيط دون أن تطالب بالمساعدات من أي شخص. كذلك كيقول لنا ذاك اوسكار اوراماس الذي كان في الستينات دبلوماسيا كوبيا شابا ارسله تشي كيفارا وفيديل كاسترو في مهمه الى عدد من الدول الافريقيه لوكاله فرانس بريس. ذهبنا الى افريقيا للتعاون مع المقاتلين الافارقه في نضالهم من اجل الحق الانساني الاكثر قدسيه وهو الحريه. والى جانب مصر وكوبا وذاك الدول الافريقيه هناك دول اخرى التي كانت تحت مستعمرات الألمانية، ونذكر منها مثلا ناميبيا. يعني جيوش ناميبيا والألمان كانوا جاوا حرب الرمال، هذه حسب تقارير استخباراتية أمريكية. وما نساوش كذلك المملكة المغربية هي كانت مدعومة بواسطة الولايات المتحدة الأمريكية دون فرنسا، إن فرنسا ما كانش عندها الربح باش المغرب تعاونوا. علاش؟ انه هي كانت ساق الخبر ان كان كيدعم الثوره الجزائريه، كانت بحال شبه عقاب. كان هذا كل ما يمكن قوله بكل ايجاز حول حرب الرمال. ما دامتش بزاف ولكن كلات فيها جربت الجزائر راسها. هما كيقولوا بان حقا ما كانوش مازال جنود، ما عندهم لا جنود لا شرطه لا هادي لا هاديك، وهذا الكذوب. ان كنشوفوا ان الدعم كان كيجي من كل جهه وطريق، وان المغرب ديك الساعه العسكر المغربي ولا الجيوش المغربيه كانت تستفدت كثير من الحروب اللي قبل منها والبعثات كذلك تجارب كبيره، حرب الاندوشين ومشاركه في الحرب العالميه الثانيه الى غير ذلك. وكذلك الجيش النظامي، واللي اكثر من ذلك انه كان كيدافع على مساله وطنيه وعنده كامل الايمان بذلك. بينما الجيش الجزائري ومن سانده فكانوا من أجل حرب للحرب فقط، وكما قلنا بالإطاحة بالنظام الملكي. أما مسألة الحدود ما كانت هي إلا من جانب واحد وهو الجانب المغربي. Un point partout, est-on tenté de conclure. Mais le conflit n'est-il pas destiné à rebondir entre un président qui trouve de plus en plus son inspiration auprès de Fidel Castro et un roi attaché à sa monarchie? Des hommes sont morts pour Tindouf. Des dizaines d'hommes sont tombés dans le sable du désert. Pour Alger, ils sont les martyrs du socialisme.
et M. Ben Bella a tenu à donner à 4 d'entre eux des funérailles nationales. Qui connaissait les noms de Tinjoub et d'Assibeida, ces 2 pauvres Borges perdus dans les sables à quelques dizaines de kilomètres au sud de Colombéchar? À peine quelques nomades. Mais depuis que le canon a tonné, il n'est plus personne qui les ignore en Afrique du Nord et dans les chancelleries du monde entier. Après tant d'autres, la frontière qui sépare l'Algérie du Maroc a pris place dans la jeunesse d'une guerre. Drôle de guerre. Hier soir, à Bamako, le président Ben Bella et le roi Hassan II ont conclu un accord. Dans la nuit de vendredi à samedi, à minuit précise, un cessez-le-feu interviendra sur toute l'étendue du front. Mais il restera à régler le fond du litige. Il restera à oublier ses morts. التصريح تاع بن بله بقى راسخ عند الجزائريين لما قال حقرونا زي يقول لك انه المغاربه حقرونا. انا كنت موجود في الاسبلاناد دافريك هذاك لما كان هو من شو اسمه حقرونا كان لابس اللباس العسكري تاعو. وصحيح استاذ ميوبي انه المغاربه حقرونا؟ والله في الحقيقه لما تقول حقرونا تقدر لما تشوف الوقائع يعني تسمى حقره.